يوم السبت ان شاء الله ابتداء من الساعة 11 صباحا. الناس ان شاء الله اللي كيتواجدوا في مدينة مراكش والنواحي، مرحبا بكم. تخفيض ضخم بمناسبة افتتاح المعرض الكبير لشركة British Equipment. ما تفوتوش عليكم هذه الهمزه، ثلاجات والات تصبين من جميع الماركات وجميع الموديلات. نعت المحل 200 متر خلف la maison Honda، وسائل النقل متوفره. بغيناكم ان شاء الله تشاركوا معنا الفرحة ديالنا وفي نفس الوقت تشوفوا المنتوجات الجديده. هذا اول arrivage ان شاء الله لهذا المعرض الكبير ديال التجهيزات المنزلية المستعملة المستورده من بريطانيا بجوده عالية مع سنة ديال الضمان مباشرة من المحل، احسن الماركات بارخص الاثمنه. ثمن افتتاحي همزه، تعبيرا منا على الفرحة ديالنا من بعد سنتين ديال العمل والمثابرة والجد والمصداقيه معكم. وكيف ولفناكم دائما الجديد، دائما التطوير الى الاحسن، كما كنا دائما في الاستماع لجميع انتقاداتكم وجميع اقتراحاتكم. اليوم الحمد لله كنجنيو الثمار ديال سنتين من الجد والعمل، فريق جديد اكثر احترافية، خدمة توصيل محليه خاصة بنا. وبالنسبة للناس اللي ساكنين في النواحي ويمكن لهم يجيو عبر القطار لمدينة مراكش، فاحنا بعاد على المحطة بمسافه 500 متر. الناس ديال الدوديات، كيليز، المسيره، المحاميد، سيدي يوسف علي وجميع المناطق المجاورة، اليوم ان شاء الله يمكن لكم تجيو المعرض الكبير بكل سهولة عبر الحافلات او الطاكسيات. من بعد محطة القطار شارع الحسن الثاني او طريق اكادير، كتوصلوا حتى ال feu rouge ديال la maison Honda وكتمشوا على رجليكم مسافة 100 متر وتلقاونا في انتظاركم ان شاء الله. وبهذه المناسبة درنا لكم ثلاثة ديال الجوائز مفاجاة خاصة بالزبائن الاوفياء وكذلك الزبائن الجدد. ايوا هادشي اللي عطا الله، كونوا في الموعد، كونوا في الموعد.